الله لا إله إلا هو الحي القيوم، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحمد وله الملك وهو على كل شيء قدير. اللهم اقذف رجاءك في قلبي واقطع رجائي عن من سواك، حتى لا أرجو أحدا غيرك. اللهم وما ضعفت عنه قوتي وقصر عنه عملي، ولم تبلغ مسألتي ولم يجري على لساني ما أعطيت أحدا من الأولين والآخرين، فخصني واتني به يا رب العالمين.